أكد سمو الشيخ خليفة بن علي آل خليفة محافظ المحافظة الجنوبية المكانة العالية والرفيعة والشرف الكبير الذي حملته المحافظة الجنوبية بإطلاق جلالة الملك المفدى اسم مدينة خليفة على مشاريع المدينة الجنوبية الإسكانية، وذلك تيمنا بصاحب السمو الملكي الأمير خليفة بن سلمان آل خليفة رئيس الوزراء الموقر. أكد سمو الشيخ خليفة بن علي آل خليفة محافظ المحافظة الجنوبية أن إعلان تسمية مدينة خليفة جاء ليتوج أفراح المحافظة الجنوبية بالأعياد الوطنية، ويعكس فرحة الأهالي بهذا الاسم العزيز على قلوب ونفوس جميع الأهالي، لما لسمو رئيس الوزراء من إسهامات وإنجازات جليلة أرست قواعد التنمية والنهضة الشاملة التي تركزت على محور نفع المواطن وتطوير الوطن وفق منهج عامل حاز على جوائز التميز والجودة في عدة جوانب وفي مختلف المحافل العالمية، الأمر الذي جعل من حكومة مملكة البحرين من الحكومات المتقدمة عالميا في تقديم الخدمات ورعاية المواطنين. كما أكد سموه إلى أن مدينة خليفة تمثل تاج فخر على هامات المشاريع التنموية الحضرية الحديثة بالمحافظة، وستكون ملاذاً ينعم فيه المواطنين بالخدمات والمرافق التي تؤمن لهم العيش الكريم والحياة الهانئة. جاء ذلك خلال مشاركة سموه لعرضة أهالي مدينة خليفة ضمن العرضة المتنقلة للاحتفالات الاستثنائية التي تقيمها المحافظة بمناسبة عيد جلوس جلالة الملك المفدى والعيد الوطني المجيد واحتفالاً بإطلاق اسم مدينة خليفة. وأشار سمو محافظ المحافظة الجنوبية إلى أن أهالي مدينة خليفة والجنوبية عامة يعبرون عن فخرهم وامتنانهم لتفضل عاهل البلاد المفدى بإطلاق مدينة خليفة على مشاريع المدينة الجنوبية الإسكانية، مؤكدا سموه إلى أن إقامة المحافظة أول عرضة في مدينة خليفة خلال الأعياد الوطنية شرف نعتز به وبصمة تاريخية خالدة في سجل المحافظة التاريخي الزاخر والعامر بالإنجازات المشرفة. وأكد سموه أن أهالي الجنوبية وهم يحتفلون بالأعياد الوطنية لا يؤكدون أمام القيادة الرشيدة المضية قدما في السمع والطاعة ومواصلة العمل الجاد المخلص الدؤوب لخدمة القيادة وبناء الوطن والحفاظ على مكتسباته وصون منجزاته. من جانبهم عبر الأهالي عن فرحتهم وافتخارهم بالمشاركة في الاحتفالات الوطنية التي تقيمها المحافظة الجنوبية وما يمثله اسم المدينة من مبعث وسام فخر في أنفسهم ومحل مباركة لمناطق سكناهم، معربين عن شكرهم وتقديرهم بما يبذله سمو المحافظ من مبادرات تواصلية متواصلة خاصة في مثل تلك المناسبات الوطنية السعيدة.